ايه دي يا فوزية؟ الواد لمونة ايه اللي مخليه نايم هنا كده؟ والله ما انا عارفه يا حموكش. بس الواد ده المفروض نتيجته هتطلع النهارده، مش عارفين بقى هينجح ولا هيسقط زي كل سنه. ربنا يستر. قلتيلي وعلشان كده بسلامته نايم بيهرب حضرته. طيب بصي، انا هسيبك دلوقتي علشان ورايا مصلحة كده هقضيها في السريع، وانت صحيه وحاولي تجرجريه في الكلام، شوفي عمل ايه. لا يا حبيبي، بقول لك ايه، مش كل شويه تسيبني لايصه مع عيالك وتقوم خالق. انت تقعد ناوي تشوف لك صرف. يلا صحيه بقى وشوف انت هتعمل ايه معاه. ليه يعني يا ولية؟ هو ينفع الواحد يتعاقب على حاجة ما عملهاش؟ لا طبعا ما ينفعش. طيب خلاص، انا بقى ما خلفتهوش يا ستي، انت اللي مخلفاه، اشربي بقى. يا راجل اختش على دمك وشيل عني شويه. ده انا زهقت من حياتي وعيالك قرفني ليل ونهار. اقولك ايه يا اختي، كل واحد متعلق من عرقوب، وسلام بقى عشان اتأخرت. يا حول الله يا ربي. بيقولوا ان الواحد بيشوف شريط حياته كله وهو في بطن امه. يا سواد يا جدعان، معقول انا شفت كل ده ورضيت انزل برضه؟ اصحى يا بختي، اصحى يا وكسة عمري، اصحى بقى يا دي هباب البرك انت. ايه يا جدعان المرازية دي؟ هو الواحد ما يعرفش يرتاح في البيت ده شوية؟ اسكت يا دي يا فاشل انت. انا هسألك سؤال واحد وترد عليا بسرعة ومن غير تفكير. انا عايزاك تقولي ازاي نخلي مصر تبقى زي اليابان مثلا. والله يا ماما هي فعلا حاجة تحير، بس بص يعني بسيطة يا ستي. احنا ممكن نبدأ بالقنبلة الذرية، احنا نفرتك البلد كلها علشان يعني نبقى نشتغل على نضيف. انت يا ابني مجنون، عايز تودينا في داهية؟ فينك يا حموكش؟ تيجي تشوف يا اخويا ابنك عايز يعمل فينا ايه. السلام عليكم. انا سامعكم كده من بعيد وانتوا جايبين في سيرتي، خير ان شاء الله. هي يا حلاوة يا ولاد، مش كنا جبنا في سيرة 1,000,000 جنيه؟ كان بقى احسن. تعالى يا اخرة صبري، تعالى شوف لك صرفة مع ابنك، وانا قايمة بقى الم الغسيل واشوف هتاكلوا ايه. قول لي يا لمونة، انا سمعت ان النتيجة بتاعتك طلعت، رحت شفتها ولا لسه؟ وبعدين مالك قاعد بعيد كده ليه؟ تعالى قرب هنا جنبي شوية. اهو يا سباب، اديني قربت لما اشوف اخرتها معاك. وبعدين قال انتوا مستعجلين على النتيجة كده ليه؟ اذا كنت انا مش مستعجل، ما انا في الاخر هخش اي كلية، مش قصة يعني. لا لا يا لمونة يا ابني، ما ينفعش اللي انت بتقوله ده خالص، لازم تختار الكلية اللي هتدخلها صح، لان دي هي اللي بتحدد. وانت قاعد على القهوة هيتقالك العصير يا دكتور، ولا القهوة يا هندسة، ولا الشاي يا برنس. وبعدين يا حبيبي، انا عايزك تدخل اعلى كلية علشان تبقى احسن واحد في دفعتك. وقولي انت كلمونة مثلا، ايه اعلى قمة وصلت ليها في حياتك؟ بصراحة يا بابا وما خبيش عليك، اعلى قمة وصلت لها هي قمة الافلاس، وانا الان احدثك من اعلى هذه القمة. وده ببساطة كان فيديو النهاردة، والفيديو اللي جاي هنشيره يوم الثلاثاء ان شاء الله. وطبعا الفرق بين الايام ده كله هنشير لكم فيها الفيديوهات القصيرة باستمرار. انزل تحت الفيديو هتلاقي كلمة اشتراك، اضغط عليها وفعل الجرس، اعمله على كلمة الكل، وحط لنا لايك، وكمان اعمل لنا كومنت قول لنا عايز تشوف فيديوهات بتتكلم عن ايه في المرات اللي جاية. انا بشكركم جدا لدعمكم لينا، وبشكر كل حد حط لنا كومنت حلو فرح قلبي بيه. يلا باي باي احلى فانزات.